السلام عليكم دراري، مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. اليوم ان شاء الله رمضان مبارك. اول حاجه، اليوم ان شاء الله مع رمضان قررت غادي نبقى نختار شي موتور كيعجبني ولا كنشوفو، ندير عليه واحد review باش يكتشفوا معايا الدراري اللي بغاو هما ياخذوا الماطر، والدراري اللي passionnés بالماطر كيعجبهم يشوفوا الانواع ديال الماطر اللي موجودين في المغرب. دابا غادي ندوي لكم اول موتور اللي غادي نهضر عليه اليوم هو la Voge 300 DS. هاد ال Voge الدراري موتور زوين وعجبني، وحتى الثمن ديالو راه ما بيهش بالنسبة les ماطر 300 اللي كاينين في المغرب. اول حاجة غادي نبداو بها وبقاو معايا، هي غادي نشوفوا واحد la vidéo les cinématiques على الموتور كيفاش داير وكيفاش الشكل ديالو. كيف ما كتشوفوا الموتور الدراري فيه واحد ال design اللي زوين، الضو ديالو حتى هو زوين، خصوصا الا زدتي ليه les top case ديالو كيبان الموتور تبارك الله عامر. الروايد كيبانو كبار، الكرسي تا هو فيه كيبان مرتاح، اللي جلس غادي ترتاح. شنو اخر عندنا؟ كيجيو معاه les crash bars الدراري اللي كيحميو الموتور، كيف ما كتشوفوا كيزيو تا هما كيكونوا ضروريين. L'écran digital اللي من نوع جديد الدراري واللي قليله في الماطر، في واحد la bulle كيف ما كتشوفوها اللي كتريقل maniable، طلعها ولا تهبطها على حساب انت شنو بغيتي. كيف ما شفتوا الدراري كان هذا واحد ال cinématique خفيف على الموتور. دابا غادي ندوزو نشوفو هاد الموتور مناش كيتكون، وغادي نشوفو la fiche technique ديالو كيفاش داير الدراري. هذا هو الموتور كيف ما شفتو في الفيديو. عندنا غادي نشوفو ال fiche technique ديالو الدراري مناش كيتكون. هاد الموتور راه monocylindre، فيه سيلندر واحد 4 temps، refroidissement par eau، يعني كيبرد بال liquide. هو antigel، يعني فيه رادياتور، ماشي كيبرد غير يعني كيبرد بالماء، ماشي كيبرد غير بالريح، ب l'air، بالبرد. عندنا في ال cylindrée ديالو الدراري 292.4 سنتيمتر مكعب، يعني كنقولوا لحنا 300، ولكن في ال cylindrée ديالو الحقيقية هي 292.4. ال puissance ديالو 8500 tours par minute و couple 7000 tours par minute. الدراري هاد الموتور راه injection، بطبيعة الحال مغاديش يكون كي consommer بزاف. فيه démarrage électrique، démarreur électrique بحال كاع المواطر الاكثرية. عندنا suspension ديال l'avant، عندنا suspension ديال l'avant يعني l'amortisseur ديال القدام. مناش كيتكونوا؟ fourche inversée 35 مليمتر، و bien sûr راه هيدروليك تا هما فيهم الزيت. وعندنا suspension arrière كيتكون mono amortisseur، يعني فيه amortisseur واحد و réglable، تقدر تقادو انت على حساب باش تزيد في الطول ولا تنقص في الطول ديالو. ال freinage الدراري عندنا ABS، هاد الموتور فيه l'ABS اللي كتكون ضرورية في الماطر واللي كتنفع بزاف في المدينه، وبزاف خصوصا في المدينة اللي كتكون عامره ضروري كيكون l'ABS، حيت راكم عارفين فاش كتفراني على غفلة لما كانش l'ABS الموتور كي glisser بيك. هاد الموتور غادي عليه في واحد الفيديو. عندنا ال frein ديال القدام فيه disque ديال 300 ملم، وال frein ديال اللور فيه disque ديال 220 ملم. ال pneu القدام الدراري كيتكون من 110 80 17، وال pneu ديال اللور كيتكون 150 60 17. ال poids ديالو 159 كيلوغرام، ما تقيلش بزاف. الطول ديالو بالنسبة من الكرسي حتى الارض فيه 810 ملم، وفي الطول ديال الموتور كامل، يعني من الرويضه القداميه حتى الرويضه اللورانيه، 2800 2058 ملم. ال réservoir ديالو الدراري كتهز 16 لتر، يعني راه ما بيهاش وتقدر تكفاك. اصلا ال consommation ديالو راه moyenne، ماشي كياكل بزاف وماشي عاوتاني ما كياكلش. غتكون ديك 3.5 حتى 4 بالنسبة على حساب la vitesse باش كتمشي. كما عارفين ال consommation كيتحكموا فيها بزاف ديال العوامل، la vitesse، البنوات واش منفوخين مزيان واش ما منفوخينش، الريح، البرد، المهم بزاف ديال الحوايج اللي كيتحكموا في ال consommation. كيف ما شفتوا الدراري، هذا هو الموتور ديالنا اليوم اللي غادي تكتشفوا جميعا. عندنا كيجيو بثلاثة ديال اربعة ديال الالوان، الكحل والاحمر وال gris والليموني. ماشي كاملو، غير بالنسبة لداك الزواق اللي كيكون وسط ال carénage هو اللي كيتبدل اللون ديالو. بالنسبة اهم حاجة الثمن ديالو هي هذه الدراري، 4,004,900، قول 4.5. وعلى حسب ما شفت واحد طلعوا ليا des articles في الانستغرام بلا دايرين لي هاد ال prix هذا وعاطين معاه حتى ال top case ديال اللور، عاطينكم وحده. يعني الثمن زوين بالنسبة حيت كان داير 47,900 شحال هذا الدراري، بصح راه كان داير 47,900. هاد الموتور كتعتبر roadster و trail بجوج تقريبا، حيت صالح للمدينة بزاف وتقدر تسافر به فيما بغيتي، و la piste شويه، يعني ال piste ما ننصحكمش به. ودابا غادي نكتشفوا الدراري شي حوايج اللي كاينين في هذا الموتور اللي يقدروا يفيدوك. غادي ندوزو دابا لواحد التصاورات عندي هنايا. هذا هو ال amortisseur اللي قلت لكم الدراري، كيكون في l'arrière، كيكون الوسط، واللي réglable تقدر تصاوبو على حساب انت شنو باغي. هذه هي الماكينة ديالو الدراري. كيف ما كتشوفوا عندنا هنا الفلتر ديال الزيت اللي كيتبدل حتى هو على حساب l'entretien ديالو. شوفوا فوقاش كيتبدل، هادشي راه كيجي في ال cahier ديالو. هذه هي الماكينة ديالو مكتوبة فيها هنايا Voge. عندنا هنا ال réglage ديال الزيت، كطلع لك هنا باش تعرف الزيت ديالك واش ناقصه ولا مقاده. غادي ندوزو دابا هذا ال disque ديال القدام ديالو اللي قلت لكم، شوف كيفاش داير. وعندنا هنا ال freinage ديال l'ABS. هادو les crache-barres الدراري اللي كيجيو مع الموتور، اللي كيحميو لك الموتور ديالك الى طاح الله يستر. بالنسبة للضو full LED. وهذا هادي واحد سميتها واحد la bulle ما كتريقل حتى هي على حساب البرد، تقدر تطلعها ولا تهبطها. كيف ما شفتوا هما les crache-barres. هذا cache radiateur الدراري اللي كيحمي لك رادياتور ديالك باش ما تضربش فيه شي حجره ولا شي حاجة، كدير كيكون فيه هذا ال cache هذا اللي حتى هو زوين كيجي معاه. عندنا شنو اخر ديال la bulle اللي قلت لكم. بالنسبة l'écran digital، هادشي اللي كاين الدراري في هاد الموتور. كنتمنى نكون فتكم في هاد الموتور هذا اللي هو ال Voge 300 TS. وبالنسبة للدراري اللي passionnés بالماطر ويلا تا هما خداو ال permis وبغاو يبداو، من الاحسن كتبدا ب 125 ولا ب 300. كاينين بزاف ديال الماطر دابا في المغرب داخلين، غير بنادم كل وشنو كيعجبو. كاين اللي كيبغي roadster، كاين اللي كيبغي trail، كل اللي يعجبو sport. فاش كيكثروا عليك الاختيارات كتبغي تعرف بزاف ديال الماطر، كتبغي تعرف كل واحد والامتيازات ديالو. داكشي باش كنحاول ندير هاد الفيديو دابا، غادي نبداو ان شاء الله باش نحاول نقربكم شوية من هاد الماطر اللي كاينين. كنتمنى يعجبكم هاد la vidéo الدراري، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش واحد ال commentaire و j'aime. Adiós amigos.